السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي امتن على عباده بنبي المرسل صلى الله عليه وسلم وكتابه المنزل حتى اتسع على اهل الاقوى طريق الارتباط بما في فيه من القصص والاخبار واتضع به سلوك المنحاز القومي والصراط المستقيم ما فصل فيه من الأحكام وفرق بين الحلال والحرام ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله الذي نزل البركان عليه ليكون للآلمين نذيرا وصلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه قلوب الناس تذكيرا أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه قال عليه الصلاة والسلام يقال لصاحب القرآن قرارتك كما كنت ترتل في الدنيا بين منزلة بين وقال عليه الصلاة والسلام إن الذين ليس في في شيء من القرآن كالبيت القريب وقال عليه الصلاة والسلام ما قرأ القرآن واستدعوا فإلا ألا لو برنا أدخل الله الله الجنة وشفره في عشرة من أهل بيته كل قد ذبت له النار أعوذ بالله من الشيطان فلا أقسم بمواكع النجوم إنه لقسم لو ظالم عظيم إنه لقرآن كريم في <applause> كتاب مكنون لا يمسه إلا المتوفر